مو كذي كذي. خوش اخوان والله. يلا يلا حلو. بعدين ترى يقصون على الحس. سكي هذا سكي. ان شاء الله ان شاء الله ماما غنيمة ان شاء الله ما ينصب. كله منك ومن اغانيك. وانت حلفي وانت من تنباتك وصراخك الزايد نبي نبي. سكتت وياها. ما تستحون على ويوكم نازلين الفير تدبون كنكم نمل في المطبخ علشان تترسون بطونكم. ماما غنيمة ايش فيك؟ ترى يواعة وقلنا ناكل توست جبن زيتون. شنو توست وجبن وزيتون؟ هالعزة يواعة ماما غنيمة، يعني شو نسوي؟ بعد اليوعان شو يسوي؟ ياكل عمره، اكيد بينزل المطبخ ياكل له لقمة. تنكت انت يا ابو الخطط، مطقمين مع بعض، ما تستحون على ويوكم. الحين انا لو داش عليكم وكافخه واحد فيكم بهالمخمه، ايش بيصير؟ والله حسبالي حرامي. اكو مثلك، القى مثلك اي حرامي.